إخوان ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يلا مرحبا بك الناس ديال الناظور. ويلا أخويا بس درب رانا غندور. سبحان الله الإخوان، هاد المقصورة ديال هاد السيارة والله يلا فارهة جدا، فخامة وما شاء الله تبارك الرحمن، فيها واحد الجودة واحد الجمالية، كتعطيك واحد الطابع ديال العود الفري، العود يعني خلينا من ذاك العود اللي عودة صاحبي، عود ميت يا رب ترزق لشي حاجة نيت اللي كيعشق الجلابة مع العود مع العطر ديال العود. ما شاء الله تبارك الرحمن، حي الله الناس الناظور، حي الله الناس الحباب. جديد الطوموبيل الغالي 45، مرحبا بك. لا عندك روب بريز جيب الاخرى ودي هادي، يلا قادو معك بيكونها خاطرك ان شاء الله. السيارة فيها مواصفات جميلة جدا الاخوان صراحة. خلينا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. ايكو ملي كدير لها ايكو ما تتاكل والو، الضريبة 1500 درهم، كل شيء خالص، خلصنا وتوكل على الله. واحد لومبيونس هنا، واحد اللوينات، فرح لي الوليدات الله يفرحك دنيا وآخرة، وبر عليا الغالية خليك تساريها شوية. موبيل ضاربة 70,000 صاحبي، مرسيدس أخويا دي. شكرا شكرا للزيارات والدعم والبرتاج والتعليقات، جزاكم الله خيرا إخوان وأخوات، ومرحبا وحنا تنسمعوا وتستفدوا من التوضيحات اللي تتعطيونا في القناة، مع جميع التحيات من القنيطرة الجميلة من المغرب الحبيب. مرحبا بالحباب والصحاب اللي تيعشقوا المرسيدس بهذه الفخامة. شوف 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 الرماج ديال العود كيداير، شوف بحال راك في شي صحراء ديال الرمال الذهبية. زورونا تاكلوا الحوت في مهدية، سيارة عملية واقتصادية 100%، مطلوبة مرغوبة محبوبة إن شاء الله. مرحبا بك الحبيب، سير انت الحاج وانت مرتاح مع راسك. شوف لي الامبيونس، شوف لي اللوينات، 70,000 سيد اللي مخرجها راه بالشانه اخوان، راه بالصحراء، شرينا من عنده بالمعقول، ماشي باش يشريها هو دوبل في من الالمان ويجيبها ويجيبها لك هنا، وهذا راه ماشي سهل، بنواد دوبل في كل شيء دوبل في تبارك الرحمن. شوف كيما حطها لنا ركبت عليها جيت نتغدى بها ما شاء الله ونسيها، وسييتها انا اصلا قبل ما نديرو التجاره، ولكن راه السياره طياره تبارك الرحمن. شوف الفينيسي راه نبشه ما فيهاش اصاحبي، راه نبشه ما كايناش في الطوموبيل اصاحبي، السيد راه عارف شنو عنده اصاحبي. الطوموبيل شحال كبيره تبارك الله. الله يعاون المدير، الله يجيب التيسير جارنا. واحد اللوينات تما، واحد الزروقيه كاينه هنا عاوتاني، والعيون ديال الصقر الجارح تبارك الرحمن في الطرقات.